مرحبا مرحبا وسهلا فيكم، رجعنا لكم فيديو جديد. الفيديو اليوم راح يكون جد خرافي. ليش؟ لانه قدرنا نحقق حلم طفل. مين هذا الطفل؟ تعال عندنا، تعال. شو اسمك؟ بكري. قديش عمرك حبيبي؟ 8. من وين انت؟ كلياتكم تعرفوه، شفتوه بالفيديو الماضي. بكري، بكري كان عم بيعاني من مرض بالعظام وما عم بيقدر يمشي، وكل ما يمشي عم تتكسر عظامه. فكان بداية الحل انه نجيب له كرسي. فانت شلون بدك تجيب له كرسي؟ ما راح احرق عليكم الفكرة، راح تفوتوا تشوفوا الفيديو. يا جماعة الخير، نحن اليوم جايين نعرض لكم فيديو، مقطع صغير، ما راح ناخذ من وقتكم اشي، بس بدنا نفرجيكم فيديو، وبعد الفيديو بنحكي لكم، نكفي لكم شو القصة. بدنا ناخذ من وقتكم بس 5 دقائق، رح نعرض عليكم فيديو، وبعد الفيديو بنحكي لكم شو المطلوب. تعال عندنا، تعال. شو اسمك؟ بكري. قديش عمرك حبيبي؟ 8. من وين انت؟ من وين من سوريا؟ وين؟ إيه من وين؟ يا جماعة الخير، نحن اليوم حابين نجمع حق الكرسي. الولد محتاج كرسي، كرسي كهرباء ليقدر يمشي، يقدر يروح ويجي لحاله، يعتمد على حاله. كان هلا تبرعات تقريبا قدرنا نجمع من اهلنا ومن قرايبنا وصفوف ثاني، تقريبا قريب صار معنا ال1000 ليرة. فحابين نكمل هذا الشيء لحد 2500 ونرسم الابتسامة على وجه هذا الولد. وطبعا زي ما انتم شفتوا رحنا على معهد تعليم للغة التركية، وتواصلنا مع إدارة المعهد ورحبوا الفكرة كثير. فتنا عرضنا الفكرة للطلاب، وكان في إقبال كثير كبير من الطلاب والمدرسين. قدرنا نجمع المبلغ وقررنا نروح نجيب الكرسي. احنا هلا باليوم الثاني بعد تجميع الفلوس، شو عملنا؟ اليوم طلعنا على مركز هو من اكبر المراكز الطبية باسطنبول مشان نشوف ان شاء الله الكرسي مرتب والمناسب لحالة الطفل بكري، مشان نشوف ان شاء الله اذا بنقدر نأمن له هذا الكرسي بالمبلغ اللي دفعوه اهل الخير، واللي هو اجى من خلالكم، من خلال بعض المتبرعين من على اليوتيوب واللي شفتوه بالفيديو. ان شاء الله تكون هدية صغيرة بس تسعده يا رب. ان شاء الله يا رب. مستعد؟ مستعد؟ يلا. والحمد لله لقينا الكرسي، مبروك الي والك جد. الحمد لله رب العالمين، قدرنا نجيب الكرسي، ان شاء الله الكرسي هيك كثير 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 مرتب وبيقدر مثل ما نحن بدنا يفوت البسمة وجه الطفل. ان شاء الله بنسعدك يا بكري. وجايين لك. وطبعا حان وقت المفاجأة، المفاجأة لمين؟ مفاجأة لبكري. رح نروح نعمل انه رايحين نزور بكري زيارة عادية، وراح نشوف ردة فعله وقت نعطيه الكرسي. شباب يعطيكم العافية جميعا. هاي حمادة المصور، ابو لويس. هلا هلا. طلع عشان يحسوك انك عم تشتغل. ايه يعطيك العافية. هاي الشباب هلا طالعين نسلم الهدية للولد. ليك قبل الولد قعدت الكرتونة. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. السلام عليكم. بتعرف شغلة؟ أنا رحت قابلت ناس، تمام؟ ركز معي، عم بحكي معك. رحت قابلت ناس، قلت لهم بتعرفوا بكري؟ قالوا مين بكري؟ قلت له معقول ما بتعرفوا بكري؟ قال اللي طلع معك؟ قلت له ايه. قال لي صار مشهور هذا بكري. اجاك رسايل من ناس، تمام؟ اتراك وعرب، فيديوهات، صوروا فيديو وبعثوا لي اياه، قالوا عشان تشوفوا انت. هلا هذه عم تحكي بالتركي وانا رح تسمعها ورح ترجم لك اياها، هي تركية، تمام؟ حشغل لك تسمع الفيديو. Güzel kardeşim Bakri, biz Türk ve Arap kardeşlerin olarak senin için, senin sıkıntıların için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. İnşallah ileride de Herhangi bir şey olduğunda sana yardım edeceğiz, senin yanında olacağız ve sen bundan sonra hep güleceksin. Gülmeni istiyoruz. Kendine iyi bak. Saygılar, sevgiler. في عندي رسالة ثانية من شاب سوري حب كمان يقدم لك رسالة على طول، فقلت له فرجيك اياها بالمرة، بتفهم عربي صح؟ قلت لي صار ساعة عم بحكي ما فهمان علي. هي خذ هي شوفها. مرحبا حبيبي بكري، كيفك؟ شو أخبارك؟ نحن هلأ بصراحة سمعنا قصتك وتأثرنا بقصتك كثير، ويعني أنا ما بدي أطول عليك، هن كلمتين بالمختصر. نحن هون عرب وأتراك بس بدافع إنساني، نحن معك ومنحبك ورح نعمل أي شيء لحتى إنه نساعدك ونوصل لك أي شيء ممكن يفيدك، ممكن يخليك تبتسم، لأنه هذا الوش الحلو أكيد لازم يكون وش مبتسم دائما. وبدي أقول لك بس إنه أنت ببالنا وما رح نتركك بإذن رب العالمين، رح نوقف معك كلنا سوا. شو بترد عليه؟ توعد إنك تكون ضلك مبتسم؟ آه؟ قول بوعدة. طب قل لي انت شغله، شو محتاج؟ شو بدك؟ بس قل لك شو مشتهي؟ مشتهي امشي وادرس. تمشي وتدرس. طيب اذا قدرنا نساعدك لتمشي وتدرس، بتضلك مبسوط على طول؟ بتضلك مبسوط؟ السلام عليكم. شلونك؟ قومنا نشوف يا بطل، شلونك؟ شو اخبارك؟ عجبتك الهاي ولا لا؟ والله رجع. ايش؟ عجبتني. مبروك. ان شاء الله الف مبروك. منيح؟ لون ازرق هذا مشان لون السماء والبحر والانهار والعصافير المزقزقة. قومنا نشوف. تقوم تجربها؟ هيك من تحت بدك تمرقه من جوا من هون. ايه بكري؟ اها هيك ابتسم. قل لي شو رأيك؟ شو اللي بشوف؟ عجبك الكرسي ولا؟ حلو؟ غيره شو جاي بالك؟ قال لي بده يمشي. ايه وبده يروح مدرسة. عجبك هذا اللون ولا نغير لك اياه؟ لا حلو. شلون السواقة حلوة؟ بتعرف تسوق؟ يلا ان شاء الله الف الف مبروك. ان شاء الله الف مبروك. تحب تحكي شيء للناس؟ شكرا. شكرا. ان شاء الله الف مبروك. اعطينا بوسه للكاميرا. اعطينا بوسه. بالختام بحب اتشكر كل شخص ساهم معنا ووقف معنا ودعمنا لنقدر نوصل لهذا الفيديو، لنقدر نوصل، لنقدر نفرح بكري، لنقدر نحقق له وحده من امنياته لبكري. شكرا كل شخص تبرع، شكرا كل شخص رح ينشر الفيديو لانه هذا كمان عم يدعمنا للفكرة لنقدر نقدم احسن واحسن واكثر واكثر. بس حاب انا اوصل فكرة سريعة وخفيفة عن هذا الموضوع، انه نحن بس حطينا هدف وشغله قدام منا واشتغلنا عليها، وهذا اللي صار. اجتمعنا كلياتنا على بكري انه نقدر نحقق له امنية لبكري، واللي قدرنا عليه سوينا له اياه. وحاب اقول لكم زبدة الموضوع، اسعد الناس من اسعد الناس. وهلا بحب لكم سلام.